معايا وبحس فيها بتلزيقه بسيطه كده اهي. كده تبقى جاهزه معايا زي ما احنا شايفين. نبدا بقى نسيبها على حسب المكان، ممكن تاخد من ساعه لساعتين، على ممكن تشغلي الفرن زي ما قلنا قبل كده، نشغله لمده بس دقيقتين كده يسخن معايا، وبعد كده بتحطي فيه العجينه بتاعتي عشان تختمر معاكي بسرعه لو انت مستعجله عليها. هنسيبها بقى الساعه في مكان دافي، وزي ما احنا شايفين ادي العجينه، شايفين ما شاء الله، شايفين ارتفعت تماما. خدت ساعه بالظبط وكانت جاهزه معايا. ولعت الفرن 5 دقايق وبعد كده طفيت عليه اهي. ده بقى نشيلها كده بالراحه على حسب حجم البيتزا اللي انت عايزاها. انا هعملها 4 قطع اهوت عشان تبقى متساويه. نحاول نقطعها كده، ناخد كل قطعه ونعملها كوره كده اهي.